اوكي، زي ما قلت امبارح ان الفيديو النهاردة هيكون عن العشر الاوائل من ذو الحجة. فحابة بس اقول الاول الحديث اللي بيتقال على الايام دي. فالحديث بيقول: ما من ايام العمل الصالح فيها احب الى الله من هذه الايام، يعني ايام العشر. فقالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا جهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. بمعنى ان احسن الايام اللي نعمل فيها عمل صالح كتير هي الايام دي، وطبعا الثواب بتاع العمل الصالح في الايام دي مضاعف، وكذلك المعصية. فهتكلم بقى احنا ممكن نعمل ايه في الايام دي ونستغل الوقت ازاي. اول حاجة، وانا عارفة ان هي حاجة بديهية جدا بس حابة اقولها برضو، وهي ان احنا نصلي الخمس فروض كاملين في ميعادهم بقول في ميعادهم تاني، لازم يكونوا في ميعادهم، وما نأخرش الصلاة يعني. تاني حاجة، لو تقدروا تصلوا النوافل، عشان النوافل برضو ليها اجر كبير جدا. فتحاولوا تصلوا النوافل، مش هقولكوا بقى يعني 4 قبل و2 بعد وكده، لا، صلوا اللي تقدروا عليه، بس حاولوا يكون انكوا يعني تقدروا تصلوا النوافل. كمان قيام الليل والضحى، تمام. برضو دول يعني فضلهم مش قادرة اقول. والعمل الصالح عامة يا جماعة، اي حاجة بتعملوها اي حاجة بنعملها بناخد عليها ثواب في الايام دي، هي يعني ايه بثواب مضاعف يعني. كمان اذكار الصباح والمساء، نحاول نلتزم باذكار الصباح والمساء. وفي اذكار الصباح والمساء بقى الاذكار العاديه اللي احنا المفروض اصلا نقولها على طول. كل ده بتكلم في حاجات عاديه جدا، المفروض ان احنا اصلا نكون بنعملها في يومنا العادي جدا، في ايام عاديه، العشر اوائل ولا اواخر ولا رمضان ولا اي حاجه. دي حاجات المفروض نكون بنعملها كل يوم، ما فيهاش اي حاجه جديده، ولكن يعني ايه، ربنا يهدينا ويثبتنا جميعا. كمان نحاول نخلي يكون في ورد قرآن كده بنقرأه كل يوم. لو طبعا تقدروا تختموا في الايام دي فتبقى حاجة كويسة جدا، ولكن بما انهم بس مجرد 10 ايام وكمان عدى منهم يوم تقريبا او 2، انا هتأكد واقول لكم. فمش مش هضغط يعني، ولكن لازم يكون في برضو ورد كده نقرأه كل يوم. قدرتوا تختموا تمام، ما قدرتوش المهم انكم حاولتوا وقرأتوا قرآن. لو عندكم امتحانات ومذاكرة وكده، وانتوا بتذاكروا تحتسبوا اجر المذاكرة دي ان هي في سبيل طلب العلم، وتخلوها نية خالصة لله، يعني هتاخدوا اجر كمان على المذاكرة. انتوا متخيلين اللي هو انا قاعدة بذاكر وباخد اجر ان انا بذاكر؟ فدي حاجة بجد حلوة جدا جدا بصراحة. كمان حاجة برضو مش كلنا بناخد بالنا منها، بس وهي بر الوالدين. وانا بقول لنفسي الكلام ده قبل ما اقوله لكم، ان احنا نحاول نتعامل مع اهالينا بطريقة كويسة، نحاول نساعدهم، نشوفهم محتاجين ايه، ونفضل جنبهم، عشان هما كمان يعني بيعيشوا الحياة اول مرة زينا، مش محتاجة ان احنا نبقى يعني قاسيين قوي كده عليهم. فدي حاجة برضو يعني لازم اصلا تبقى برضو ملهاش علاقة بايام مميزة، بس هي لازم تبقى اصلا في حياتنا العادية، مش لازم يبقى في حاجة مميزة يعني. بس حاولت اقول لكم يعني الحاجات اللي احنا ممكن نعملها في الايام دي ناخد عليها ثواب يعني. الفيديو برضو مش متعوبة عليه قوي عشان بجد انا تعبانة جدا، بس بكرة بقى ان شاء الله ممكن انزل لكم جدول كده او نعمل جدول مع بعض للايام دي، ونحاول نستغل الكام يوم بقى اللي باقيين دول. بس ده كان فيديو النهاردة بس.